بصوا يا جماعه، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. كل سنه وانتم طيبين بمناسبه مولد النبوي الشريف. احنا هنعمل عروسه المولد زي كل سنه كده مجانا بوجه الله. فاحنا عندنا الستاند ده الحديد بنجيبه حوالي ب 20 25 جنيه على حسب، ما اعرفش السنه دي بكام بصراحه. حبيت ان انا اغلفه من تحت كده، اي كرتونه غلفتها من تحت عملتها على قد الستاند كده. الستاند حسيت انه صغير شويه والعروسه طلعت معانا كبيره شويه عن كل سنه، فحبينا ان احنا نعمل لها زي نفشه كده، حط لها ايه كرتونه ايه عشان تنفش يعني من الشغل. ومعانا الشغل بتاعنا والاكسسوارات، احنا ايه ما بنحددش بالظبط، احنا الشغل بتاعنا بيبدا معانا تمام. فاحنا عملنا اول حاجه ثبتنا دي كده بالشمع وحطينا دي كده وثبتناها بقى تمام. اول حاجه بجيبها كده، بجيب قماشه كده، يعني عندي قماشه كانها جيبه قديمه كده، حاجه عاديه خالص. ببدا افردها كده واحطها كده، احط الابره فيها كده تحت اهو تمام. ابدا اشبك كل ده كده ببعضه عشان اداري الجزء ده كله. هنعمل العروسه لونها اسود تمام. هبدا كده بخيط وابره، اعمل كل ده طبعا عشوائي كده يعني كل ده ما بيبانش. هبدا اخيطه كده، اثبت التلبيسه كده ببعض. اهم حاجه اقفل ادخل ايه يعني لحد الوسط بتاع العروسه كده عشان يبقى في مساحه. كله عشوائي كده، هنقفل الجزء كله كده وهنرجع له تاني. كده يا جماعه بصوا احنا كده بنشيلها اهو تمام. ما شاء الله شده حلوه يعني هنضغطها زي الحياه ما هي ضغطانه يبقى ايه. لا مش هقلعها كده، خليها نضغطها ونرجع لكم تاني. بصوا احنا كده ثبتناها، دخلناها وخلعناها كده وثبتناها. احنا بس نسينا نحط نعمل حاجه، معلش احنا عشان نظهر البروز دوت، عشان ايه لما نيجي نعمل الفستان يبقى فرق بين البروز ده كده وبين الوسط. فهنعمل ثانيه نجيب حته فايبر كده، عملنا ايه بروز بس كده. نبدا بقى نحط الخط ده كده عشان يبقى تحت الاسود يدي شكل حلو. بنعمل لها كأننا بنعمل لها تلبيس عشان نحط الوش الشفاف ده يبقى ايه لذيذ يعني. بعد كده هنلم اشيائها. ده يزود لي ايه البروز الصدر اكتر، يبقى شكله حلو تمام. استني يا اختي كله هنعمل كده هديلك. على فكرة ده بواقي فستان كنا عاملينه، يعني مش شرط تجيبي حاجة، ممكن يكون عندك حاجة شكلها حلو، فستان فرح، فستان سورية، حاجة ما بتلبسها، حاجة أطفال تبدأي تشتغلي بالشغل ده. يعني مش شرط أنزل أجيب قماش مخصوص.
لازم ادارك الاسود ده كله قبل ما احط التلبيسه الجزء اللي تحت. لما احط التلبيسه احطها من هنا كده، فلازم ادارك جزء الشكل ده. تمام. نقفل ثانيه. عندنا ورق فوم اهو، ممكن ندارك الجزء اللي تحت كده كده. الجزء كله هيتضرب بالقش. هي بتشغل؟ وشد جامد قوي كده عشان ايه؟ عشان يبين الوسط. تمام. بثبت برضه بالشمع عشان مفيش اي حاجه تفك، عشان اضمن الشغل بتاعي. من ورا برضه شايفه الشكل لذيذ. هبدأ بقى ايه اثبت كده. الشغل بتاعي كله يبقى مشدود، ما يبقاش في حاجه محليه كده عشان ايه. شوفوا الاسود اللي زي الايام اللي احنا فيها دي هيبقى حلو ازاي، عشان كلكم بتتريقوا على الاسود. ما هي قالت لي قولي كده. الشكل معاه ما يبقاش فيه ايه اي حاجه، عشان ما يجي من هنا كده شويه ما يبقاش ملوش كده. بقى هبدأ احط بقى ايه خلاص كده. اي شغل عندي تمام. ابدأ مثلا ايديها
هي تقريبا من عيلة مصر كده قبل. تمام. في عندنا ايه النشا برضه بنحطها على دي عشان يبقى طعمها كده. يلا. برضه احنا كل ده عشان نكسر برضه الشكل يبقى شكل حلو قوي برضه. حاجات بسيطة يعني موجودة عندي فايه بس كل حاجة ابقى شدها كده تبقى الحاجة ايه تبقى مبينة كده بروز الصدر وبروز الشكل يبقى شكله حلو. خلي بقى نشوف منبوشة. بصوا يا جماعة احنا كنا عاملين دي حتة من ورا كده عملناها كده اي تنجان ظبطنا لها شعرها كده ايه لحد ما عشان هي عيني وليها قطع بصراحة يعني هنحط لها ايه البودة كده. احنا بنخلص فوق الاول بعد كده نخلص الجزء اللي تحت فبص الشكل هيبقى تحفة. نثبته برضه وبعد كده شوف هنحط عليه اكسسوارات ايه بقى نظبطها ازاي. اهم حاجة داري القرع صراحة. ايوه انا بقولها صريح اللي ليه شعر اصفر بس من ورا قرع. بص بقت بنت نعسة تمام. طيب عايزين برضو نشوف ايه شوية اكسسوارات كده موزات حاجات جميلة ما شاء الله ما شاء الله. هنعمل كده كام حاجة كده يكون شكلها لذيذ عشان تبقى بنت ناس قوي كده بنت ناس قوي قوي يعني. شوية أوي. بدك عليك مش إيدك شغالة. تمام كده يا جماعة. الجيبة دي احنا عاملينها دوار كده جاهزة. الجيبة دي عاملينها جاهزة كده دوار. هنبدأ نحطها كده. لا جميلة ما شاء الله. مصورها ولا مش؟ هنبدأ بقى نحط دي كده دي زي ما قلنا جاهزة نبدأ نثبت عند الوسط على طول. شوية. ليه أكبر من كده اهي؟ لا أنا حطيتها من اه هضغط تمام كده يا جماعة. وهنبدأ نقفلها من ورا على الطرف برضه خالص. على فكرة الناس بتقلع. هنقفل لو 3 حاجات كده على كرتون. جبت طبق كده وقمت قصه ايه زي 3 كراتين كده تمام. هنقص هنعمل حطيت عليهم اللي هو الفوم اللي بيلزق ده او ما بيلزقش ممكن الزقه بالشمع والاسترس دوت هبدا ايه اعمله كده. يعني احنا اول مره نعمل ايه الشغل ده عايزين نعملها ايه ظهر حلو كده بحاجه جديده يعني غير كل سنه. هعمل منها 3. هنا نكتشف ان شاء الله.
بيقولوا عصيان شيش طاووق. في عصيان شيش طاووق رفيعه او صغيره، دي العصيان دي كبيره كبيره وعريضه يعني. هنحاول ايه جاوب حضرتك. كده. هنحاول بقى نظبط كده اول واحده. هحاول بقى اثبت وايه عشان خاطر ما تفكرش انها تفلت عشان ممكن اكلها. ماشي. هتلزق في ايدك انت يا زكيه. اثبت دول الاول وبعد كده اثبت عليهم الوصل. اوريدي ممكن تبقى واحده بس انا عشان اثبت احسن. احنا اول مره نعمل الموضوع ده. اهم حاجه تقومي تقابلوا هنا. هو بتاخد شمع كتير بس بنثبت الحاجه بتفضل ايه كام سنه بقى موجوده زي العرايس دلوقتي اللي هنوريها لكم في الاخر. فدي حاجه تبقى ثابته. ماشي. بصوا يا جماعه جمعناهم كده الثلاثه ببعض اهو. جميل. لزقناهم في العصيان الشيش طاووق وسبته جامد جدا. وبعد كده ثبتناهم في العروسه. تمام. ثلاثه ثبتناهم اهو. تمام. وثبتناهم برضو بشمع. والحزام اللي احنا حاطينه على الوسط ده برضه هنثبت بيه اكتر عشان نجمع الجسم بتاعها. هعمل دي كده عكس بعض عشان اللزق بتاعها جامد. اعمل كده. احاول ادخلها بقى في النص هنا عشان اللزق بتاع الفوق ده جديد شويه. وبرضه هثبته برضه بشكل. بصوا يا جماعه عملنا ايه؟ سودا برضه. وعملناها طبعا اللزق وهنسيب لها برضه ده شكل برضه. ده لذيذ كده. ودي النهايه. بصوا يا جماعه دي النهايه اهي. الورده دي احنا عملناها من القماش، من جوه قماش برضو كده. وثبتناها كده حطينا الماظه وشغل كده عالي. وثبتنا طبعا الدمبه اللي فوق دي. ادي العروسه بتاعتنا. وادي الشغل اهو. شغل كله نظيف، مفيش حاجه بقى ولا مبهوقه ولا حاجه شكلها مش حلو. وتحدي مفيش حد بيعمل الحاجات دي. احنا عاملين الكورس ده مجانا. فالحمد لله كده الناس اتبسطت. ولا ايه يا رجاله؟ جميل. كل سنه وانتم حضرتك طيبين. سجلت صورة.